ومعانا بقى ملك الحمام بقى قسام وش. عايزين نعرفه كده ايه الانواع والاسعار كده بتتراوح من كام لكام. ايه انت هتتفرج عليا؟ ما تقول مش بتاع قصه. يا قول الله، قول يا جدع، انت معانا على الفضائيات، خد يا جدع انت. قول لنا كده بقى ايه الانواع بتاعت الحمام دي؟ روماني. واسعارهم بقى ايه؟ بتتراوح من كام لكام؟ الاسعار بقى من كام لكام مثلا؟ ايه؟ كينج دول عاملين 600. فاهم اللاعب الفرنساوي بيبدا ب 250. طالع 250 شويه كده. طب واللي تحت دول ايه بقى؟ علي صوتك عشان الناس تسمع، الناس اللي مش عارفه تعرف. على طبعا ده هو بيقول حاجات انا مش عارفها. ودول ايه بقى؟ ده يمام صح؟ يمام ماسي. هو اللي بيقول، ما انا ما اعرفش. ايمري ده بيبقى بكام بقى اسعار اليمام ده؟ ثلاث قصوص يعني، اللي هو الاثنين يعني. اربع نكات وفي منهم 30 بايدين، وبيقعدوا مع بعض بقى عادي كده اهو. ودول ايه بقى دول؟ ودي اسعاره بقى بيبقى ايه دي؟ ودوت كل حاجه بقى ليها تمن، حته ب 1000 حته. لا انواع ايه؟ خلاص اهو، بقول خد دول اربع قصوص، بس بقول خد بس وثلاث قصوات دول شغال، خمس دكور شغال. طيب انا كده كده طبعا ولا فاهم اي حاجه من الحاجات دي، فطبعا نحط لكم بقى رقم التليفون اللي عايز اي حاجه يستفسر. قول رقم التليفون. 012 8 242 3927. وده ايه اللي رافع ديله بقى ده؟ زي ما انتوا شايفين بقى، اي حد بقى محتاج اي حاجه رقم التليفون اهو معاكم، وعيشوا وتعايشوا.